La seule occasion اللي l'équilibre نتاع وسط الميدان تاع الترجي لقى روحه perturbé و pris en défaut وقت اللي عطية الله تعدى في وسط الميدان وسنتر العملول وضربها بالراس جات البر. Sinon نجم نلوموا على الوقفة نتاع الترجي طايحة برشا، mais à mon avis الوهابي عاون برشا في ال couverture. كان un troisième axial راهو، معناها باش نبداو متفاهمين، tellement طايح كان بينه وبين l'axial 2 مترو، فهمني؟ Mais خويا، il fallait faire ça la première demi-heure. باش تنجمش انت تمشي غادي قدام 80,000 وتمشي تلعب ل 4 2 3، à mon avis، تلعب ل 4 2 3 1 و tu te découvres حتى في قصان الكره، خاطر انت quand tu ما كي تقص الكره انت تلوج على transition rapide، d'accord، mais راه تنسى حاجه، راه هما اختار عليك على الاخر في ال transition، عندهم les excentrés نتاعهم اللي هما ونجم واللي هما، فهمتي، ابو سفيان، très rapides. Donc اليوم à mon avis déjà d'emblée ترجي نحسوا اللي ما عندوش شكون يقتل الماتش. Déplacement في كازا، بوقره فيلي ما فماش 6 دقائق لعب، طالعين انا وياك في الدروج توا نحكيو. Le contrôle de balle بالصدر، c'est من ابجديات كرة قدم. عمرك ما تعمل contrôle صدرك القدام، صدرك التالي en inspiration باش بمبي على صدرك وتهبط قدامك. اي encore ما عندكش الوقت باش تعمل contrôle. نجم فكرتك واضحه. صعيبة باش تعملها بالراس، هي عالية شوية باش تحطها بالراس، ما يسالش، انت وحدك راهو ينجم وحده، il était tout seul. متفاهمين، كورة قويه، اما في وضعيات هذيك ماكش تستنى تعمل contrôle، لازم فكرتك حاضره باش تماركي. باهي تبعني خاطر في الوضعية ذيك كادريلي كادريلي خويا، تصرف بال contrôle بلاش كادريلي، ما تعمليش كورة تضرب في صدرك وتخرج 6 متر، 0-1 راهو في المسلسل راهو. دكتور. تبعني دقيقة برك نكمل بربي l'enchaînement نتاعي. من بعد خويا، نحب ولا نكره، هما راهو techniquement ils sont valables. جبران في وسط الميدان راهو plaque tournante جمعية كامله. الراجل، فهمتي، لا يكل لا يمل، يهبط ياخذها هو، فهمتي، من بحذا les axiaux، يطلع يعمل une-deux، يلقى، فهمتي، حناش بحذاه يلعب. Ils écartent، هما ديما ils écartent. علاش ils écartent؟ يلوجوا على l'axe. L'Espérance قراتو بالكدا، حطت الوهابي. سهيلي il a fait un match correct، comment il s'appelle زاد بوشنيبه كيف كيف. اما اني مثال نجي معناها نقابلك في حاجه، تيح غشه اللي ولا pratiquement un arrière droit، معناها غشه في الاخر، وتيح بوقره à partir de la 30 minute خلى vraiment اللعبة تتلعب في ال 40 متر الخانيه تاع الترجي وقتها. Tôt ou tard ils l'ont obligé راه. Tôt ou tard. Les deux latéraux. طلعوا، اي في بالي. ولا والعملود. اي. راه presque هما الماخذين largeur وناجم. هذاك باش كنت نحكي لك. الوسط، donc obligatoirement لازم يتبعوه. يا ما تبعني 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 تبعني، ركز معايا. وهابي c'est un profil قريب برشا l'axial milieu de terrain، هو حتى techniquement قريب بال axial، défensivement مرتاح باهي كذا، باش تستنى منه باش يعمل لك، فهمني، transversale ولا باش يمشي لك وكذا، عنده. La preuve اللي زاد في ال deuxième mi-temps جاب deux occasions وحده. بربي دقيقة برك، تلقاه يلعب كورة بالكدا. خليه يتفاعلوا معك. خلينا نتفاعلوا معك. شوف الدكتور، نحب juste نفسر حاجه. اللي صحيح انت تلعب en déplacement contre الوداد، une équipe technique et cetera، اما انت راك زاد الترجي. متفاهمين. باه، كيما هي عندها les atouts نتاعها، انت عندك tes atouts اللي mais tu te permets pas باش تخسرهم. باهي، انت ماكش ماشي باش تدافع بركة وتستنى ال contre-attaque. وعلاش؟ هذاك c'est un plan de jeu، ما يجيش. C'est un plan de jeu، اما contre une équipe، باش نجاوبك بكلامك، contre une équipe technique اللي فيها la qualité des joueurs نتاع الوداد، راهو كي يبداو عندك ملاعبين كيما هذوكم ينجموا يعملوا لك معناها différence بال technique نتاعهم على قد ما تقرب لل 18 متر. Donc على قد ما يقرب لك لل 18 متر ينجم يبروفوكيك، ينجم يجيب les fautes، ينجم يماركي. اما نسيب ما كانتش عندهم la qualité الكبيرة بتاع الواو. Justement. نبداو متفاهمين، معناها نحسوا اللي هما de bons joueurs techniquement. هاك انت ما عندهمش la grande qualité. دكتور، انت توا قاعد تجيب. راجي نقصد joueur اللي هو capable d'enchaîner l'attaque rapide والا باش ياخذ الكره الثانية على رودريغيز. نقصد الوحيد هذاك اللي تحت رودريغيز واللي هو تقاه، اللي نوافقكم اللي هو تقاه كي دخل القدام بعد ما البونتو anecdotique راهو. تي البونتو معناها ما تحسبش، معناها فهمني، البونتو معناها ماهوش بونتو، ce n'est pas l'occasion de but. الفكرة بكل بساطة باش 0-0 ماشي على روحه. بكل بساطة باش نوصلوها للعباد، معناها هذه رايي انا كيفاش باش يوصل للناس اللي تسمع فينا. عندي ملاعبي النجم بالتكنيك نتاعو، بال les places، le placement et le déplacement نتاعو ينجم ينفسني. شكون؟ ساس، ساس c'est très important. ملاعبي هاك شفت. تبدلت الجمعيه، معناها تبدلت طريقه اللعب وانت خاصة مشى بالفكر الدفاعي طارق ثابت برشا. ساسكي دخل على ال couloir. شوف. دخل باس. اي d'accord، دخل على ال couloir، اما انت شوف وين يتحرك، وين طلب الكره. انا سيف العباد اللي يسمعوا فينا فسر لهم، انت تحب ساس بلاصة واحد من les trois milieux، مش بلاصة غشه ولا بلاصة واحد من les trois milieux. بلاصة في 4-2-3-1. صحيح. تحت l'attaquant كالعاده. بالضبط. déséquilibre كبير. لا، ما نتصورش. يعني خاطر بوقره ما عندوش les aptitudes défensives، حتى كي يوخر يعاون باللي ينجم. ساس الوجود نتاعو يكون مهم ويستحق الترجي في les transitions. voilà. mais في le travail défensif. ما يعاونكش. يا اخي الماتش يا ناس justement راهو الماتش. نجم شوف علاش. راهو الماتش équilibre. نفهموا فكرته. الماتش راهو équilibre ما بين الادوار الدفاعية والعمل الدفاعي والعمل الهجومي. نرجع لك، تلعب على l'extérieur، match ما لازمكش تقبل فيه. فما حاجة تخلبيزه كبيره، انت تنحي ساس وزيد تنحي كومباسو، معناها l'attaquant، معناها زوز. كيباسوي، كومباسو يلعب في باجي. اي، معناها ما كلهم شافوا بعضهم. نفس الوزن. هذه ال contrainte. اي، donc انت معناها تطيح طايح برشا بعيد 60 متر على ال cage الاخرى وتلعب برودريجو، تي على قليله كي باش نحط un plan كل يبدا واضح. j'imagine اللي هو خمم معناها باش يتركز عليه في après récupération في ويبدا بوقره تحته، هو ياخذ ثانيه. وفهمني، ياخذ معناها un deux ونلوج على verticalité، معناها نلوج على ال troisième joueur. هو il a pensé comme ça، mais انت ما لقيناهوش الشيء هذا. juste. donc risque كبير، تنجم راك خسرتوا الماتش من ال mi-temps، كيما كنت marquer تخسر الماتش من الاول، برا بقى اجري على ال score. وكيما كنت تعمل 0-0 زاد وتوصل الاخر. شوف، راهو زاد صحيح تو نحكيو على الترجي بركه، اما راهو الوداد زاد راهو ال système اللي لعبوا به c'est un système purement offensif. 4-1-4-1 pratiquement. صحيح، وجبران c'est la pièce maîtresse. maîtresse، خاطر الراجل يدور فيها الكل. un troisième défenseur وليو en 3-4-3، فهمت؟ عندك les latéraux. اغلبية الوقت هكا. parfois يطلع و parfois يطلع. parfois يطلع ويخولك هذاك الوسط الميدان الكل، الكر نتاع الكل، الراجعين الكل يبداو عنده، ويخلي دراوي وحناش pratiquement يلعبوا قراب من 16 متر 50. هذيك علاش احنا رينا وهابي وقبلو على ligne 18. presque مقابل، صحيت. علاش؟ خاطر les deux relayeurs déjà كوش عليهم deux. قراب برشا ليهم. قراب برشا l'attaquant. donc لهنا او ساعات فما وضعيات اللي جمعية زاد تحط لك système وتقرا لك كل شيء، تاخذ لك largeur، تحط لك des joueurs. نسالك سؤال خالد. في l'interligne ولا في. انا باش نسالك انا سؤال، انا باش نسالك سؤال، نسالكم الزوز. الترجي في 94 دقيقه. اي، 95. 95، قداش من فرصة؟ ثلاثة فرص. الاولى. اي، سامحني، انا تلعب à l'extérieur راك ما تنجمش تجيب اكثر. يا رسول الله، انت demi-finale. ايش بيه demi-finale؟ ثلاثة فرص. وعلى زوج ماتش واحد. تلعب ارقام على الدكتور. تفضل تفضل. ثلاثة فرص من 34 attaques dangereuses، وثلاثة فرص من 85 attaques. يعني نحكيو هنا على en tout et pour tout. اي، les statistiques: possession de balle 65% الوداد، 35 للترجي. tirs au but، تسديدات، 19 للوداد، 10 للترجي. les tirs cadrés، ثلاثة هذه وثلاثة هذه، نحكيو على ستة tirs cadrés، معناها ثلاثة للوداد وثلاثة للترجي. tirs non cadrés 14-3، tirs bloqués 2-4. معناها شوف كي نشوف. فما احصائية ما قلتهاش اللي هي تفسر لنا الماتش، كي واحد يقرا techniquement يفهم الماتش. ترجي عملت 9 fautes كهو. علاش؟ خاطر كانت قريبه برشا لل cage نتاعها. donc ترجي bloque، كي تراها عامل 9 fautes برك تراها طايحه، تفهمها اللي هي طايحه. 9 fautes avec 35% de possession، معناها ال bloc كان طايح برشا. déjà كانت خايفة باش تعمل des fautes à 30 متر. فما حاجة اخرى qui est très importante، الوداد كي رات الترجي مسكره تعديت، فهمتني، sur les côtés. حبت ان تحل ترجي sur les côtés باش soi-disant من بعد، فهمتي، توصل العرضيات. هنا من الطاف الله الوداد ما عندهاش قناص، باش نبداو متفاهمين، الوداد ما عندهاش avant-centre. لا، ربح سيس زاد توغاي ومرياح. اه oui، حتى شيء. grand mérite في les duels. حتى شيء ما ينقص خدمة توغاي ومرياح. برجولية. vraiment في احسن حالات. صحيح. احسن version ريناها فيهم من عام ناول، اما ما عندهمش راس حربة، ما عندهمش واحد تكتيك، ما عندهمش واحد يروميزي، ما عندهم شيء. قوتهم الكل توصل 20 متر توقف غادي، des couloirs قويين سريع vraiment، فهمتني، في ال un contre un يتعداو، des milieux terrain percutants، tir de loin، يشموا الكورة، يعملوا les triangulations، اما في الصندوق فما حد. دكتور.